تحصل على منزل كريستيانو أو تحصل على المنزل الغامض الذي سنعرفه في نهاية الفيديو. تسامحني لأني لم أنشر منذ مدة طويلة، أو ترفض المسامحة. تأخذ صورة مع كريستيانو بشرط أن تضع اشتراك وإعجاب أو ترفض العرض. أن تكون غنيا وحدك أو أن تكون غنيا مع ثاني شخص يظهر لك عند الضغط على مشاركة ثم واتساب. المنزل الغامض الذي اختاره البعض منكم هو منزل أبو مكة محمد صلاح.